السلام عليكم خوتي الطلبة، مرحبا بكم في سلسلة الفيديوهات اللي عاملوها ان شاء الله هاد العام هذا. عملوها في موديل الكتريسيتي 3 بوغ لي زيتيديون دو اس ام بي اس 4. هاد الموديل هذا اللي كيخافوا منه بزاف د الطلبة وكيشكل لهم واحد العائق، وكنشوف قليل اللي كيفاليدي مع العلم انه واحد الموديل اللي هو ساهل، ماشي شي حاجة، بصح شي حاجة د الخدمة والسلام. المهم، حنا غنخدمو ان شاء الله، غنخدمو نعطيكم دي ريفيزيون، نخدمو الكور، غنخدمو بزاف د التمارين د الامتحانات د كلية العلوم اف اس تي دو تطوان. نخدمو د كلية، ونخدمو د اف اس تي، نخدمو بزاف د امتحانات د كليات اخرين كاع اذا بقالنا الوقت ان شاء الله. دونك في هذا الموديل هذا كما قلت لكم ماشي شي موديل اللي كيخلع ولا هادي، صراحة شي حاجة التركيز والسلام. المهم كما كتشوفوا عن هنايا عندي خمسة د لي شابيتر، هما اللي كاينين في الكتريسيتي 3، وهما هما لا باز د الموديل. لا باز د الموديل هما هاد الجوج هادو، صراحة هاد الجوج هادو نقدروا نزيدو هادو ليكواسيون ديال ماكسويل. المهم، هاد بولاريزاسيون دو الشابتر الاول بولاريزاسيون دو ديليكتريك. بولاريزاسيون دو ديليكتريك، حنا نشوفو شنو هي بولاريزاسيون، شنو هو الديليكتريك، وماش كيتكون وديكشي كامل. الشابتر الثانية ايمونطاسيون دي ميليو مانيتيك، ها تشوفو شنو هي ليمونطاسيون، شنو هو الميليو مانيتيك. الشابتر ثلاثة عندنا هنايا ليكواسيون دو ماكسويل اون ميليو نون فيد. الكترومغنيتيزم 2 كنا قرينا ليكواسيون دو ماكسويل في ميليو فيد، دون لو فيد. هنا لا، هنا عندنا واحد المليون نون فيد، يعني يقدر يكون ديليكتريك. ما حنا تنشوفو شنو هو داكشي ونتعمقو فيه بزاف ويكون خير ان شاء الله. ايكواسيون معادلات د ماكسويل، هادو مهمين بزاف. الشابتر الثالثة، هي الشابتر الرابعة لي زوند الكترومغنيتيك. اوند الكترومغنيتيك، الكترو الكترومغنيتيك مانيتيك. الشابتر الخامسة والأخيرة عندنا لي زوند غيدي، اوند غيدي اي بروباغاسيون. بروباغاسيون زعما انتشار لي زوند غيدي. حنا نشوفو شنو هي هاد البروباغاسيون، شنو هي لي زوند غيدي، غنشوفو نتعمقو. المهم ميخلعكمش هاد الشي، ميخلعكمش هاد العناوين وديك الشي. المهم غنبداو ان شاء الله، غنبداو مع بولاريزاسيون دو ديليكتريك. غنعطيكم بزاف لي غولاسيون خصكم تحفظوها باركور عن ظهر قلب. وفي ليمونطاسيون غنعطيكم عاود العلاقات كاملين اللي غتحتاجوهم في التمارين. غنعطيكم اللب كما كيقولوا الجوهر، غنعطيكم داكشي اللي غتحتاجوه في الامتحان. عارفين اساسي هاد الموديل هذا الكورس التالي. كيدخلوا كيبقاو كيكتبوا السلام في السبوره، والطالب كيبقى كيشوف في السبوره، في الاخر ما كيفهم والو. كاين اللي كيعمل السوايع باش كيوانطار، كاين اللي كل واحد وكيفاش المهم ما نهضروش في هذا الشيء هذا، ماشي شغلنا في ديك الشيء. حنا غنخدمو كما قلت لكم، نبداو بولاريزاسيون دو ديليكتريك، يعني غنشوفو شنو هو الميليو ديليكتريك. بولاريزاسيون دو ديليكتريك. polarisation de vie électrique. Polarisation. Chapitre 1. دونك الورقة سالينا منو نبدوها. نبداو. كنشوفو هنايا عندنا جوج د الكلمات، قلنا دومو
dans ce chapitre, là. Le mot de la polarisation et le diélectrique. La polarisation. شنو هي la polarisation؟ هي القطبية، الاستقطاب، المهم فحال هيدا. تما ما يجي هاديك ديبول الكتريك اللي كنا عملناه في الكتريسيتي 2. كنا عملنا ديبول. غنعملو واحد التمرين اخر اصلا راه كاين في التي دي، يعني غنخدموه ساهل بزاف، غتفهموه ان شاء الله. يلا نبداو دابا. بولاريزاسيون. شنو هي هاد البولاريزاسيون؟ معروفه بواحد الفيكتور بي غون بي. هنا خصكم تحديو راسكم هنا. هادي كتسمى فيكتور دو بولاريزاسيون. وهاد بي مينيسكول لو مومون ديبولار. لو مومون ديبولار. المهم ديبولار عملناها في الليزون، عملناها بزاف. المهم ساهله ماشي شي حاجه. خصكم تفرقوا بين هادو. هادي بي ماجيسكول كتسمى الفيكتور دو بولاريزاسيون، هاد بي مينيسكول لو مومون ديبولار. كما كتشوفوا عندنا بي الفيكتور بي الفيكتور بي. هاد لو فيكتور بي عندها علاقه مع هاد المومون ديبولار. عندها واحد العلاقه. نشوفوا واش نقدر نوصل لكم الفكره. عندنا هنا واحد لاطوم، عندنا هنا واحد هادي واحد نياج الكترونيك. هنا واحد لا شارج ديال بلس اللي entouré par des charges négatives. هنا عندنا واحد لا شارج بلس، وهنا عندنا واحد لا شارج دو موان ديال لي زيليكترون. كما كتشوفوا هاد الالكترونات منتشرين بواحد الطريقه عشوائيه، حتى ما نقدروش نعرفوا لا بوزيسيون ديال الالكترون بالضبط في لاطوم. هذاك الشيء كيعملوا لهم هيدا بواحد الطريقه عشوائيه. هنا بلس شارج بلس. هنا مع يوقع لنا نعطيو واحد لو شون. هادي دابا هادي كتسمى اطون نون ديفورمي. نهار غنديفورميوها غنشوفوا كيفاش غترجع. عندنا هنا واحد لو شون، هادي كترجع بحال هيدا. دابا هاد النواج الكترونيك بحال اللي كينقاص بحال هيدا كيرجع. هادي نواج الكترونيك كيرجع بحال هيدا. هادي ملي كديفورما كيرجع هنايا. عندنا هو السونتر ديال لي زيليكترون. نسميوه نسبوزيو نسميه جي موان، وغادي نسميوها جي بلس. دابا هاد لاطوم هادي نهار عملنا لها طبقنا عليها واحد لوشوم، وهاد لوشوم غيديفورمي لينا لاطوم. المهم هذا مثال باش تفهموا بلي كاينه واحد العلاقه بين البولاريزاسيون ولو مومون ديبولار، وديك العلاقه مهمه نحتاجوها من بعد. دونك هذا يعطينا بحال الشغل ديبول الكتريك. يعطينا لا شارج بلس هنايا ولا شارج موان هنا. دونك نسميو هاد الفيكتور هادي دي. هنا من هنا تجي العلاقه ديال لو مومون ديبولار اللي كتساوي هي لا شارج. هادي عندنا بلس نسميوها بلس كو، هادي عندنا موان كو. هي لا شارج كيما بلس ولا موان لا شارج فوا لا ديستانس. بي كود دي معروفه. هادي كنا كنعملوها في ليزون شيمي. نقدروا نعملوها حتى بهاد الطريقه هادي. كو فوا دي فوا او اكس. هذا لو سونس. اختاروا هذا بحال اكس هنا اختاروه.
الفيكتور يونيتير ديالو هي او اكس. دونك دابا هاد لو مومون ديبولار، لو مومون ديبولار ديالو د واحد لاطوم، سي سي اون ان زعما بزاف د لاطوم، ان اتوم par unité de volume, par unité de volume, alors هاد ان هاد ان fois p سي تو سامبلومون هي لو فيكتور دو بولاريزاسيون. يعني شنو غنفهمو من هادشي كامل من الصباح حنا كنهضرو. هاد لو فيكتور دو بولاريزاسيون عندها واحد العلاقه، مع لو فيكتور مع لو مومون ديبولار. هاد لو مومون ديبولار د واحد لاطوم، هاد الفيكتور اذا كانت باغ اونيتي دو فوليوم، ديك الساعه كتكون هي اللي كتساوي لو فيكتور دو بولاريزاسيون ان بي اي ان بي ان بي كما قلنا ان بي مومون ديبولار، زعما ان مومون ديبولار، اس مومون ديبولار باغ اونيتي دو فوليوم كما قلنا. دونك بي تساوي هي ان اتوم فيكتور دو بولاريزاسيون مومون ديبولار. كما كتشوفوا هنا نجبدوا الوحده د لو مومون ديبولار. شنو هي الوحده د لا شارج؟ هي لو كولون، و الديستانس هي المتر. دونك الكولون فوا المتر، دا جينا نعملو هنايا ديك معادلة الابعاد. البعد بي كيساوي البعد ان قلنا باغ اونيتي دو فوليوم، يعني غتكون باغ متر كوب فوا لا شارج فوا لا ديستانس. تمشي ام مع واحد ام، ما تبقى لك هي كولوم باغ متر وكاري. دابا وصلنا لواحد المرحله مهمه بزاف. كتشوفوا هاد الوحده هادي هي نفسها الوحده د لا دونسيتي سورفاسيك. هي غتعطينا واحد العلاقه. دابا حنايا كيبان لي فحال اللي دخلت في الكور مزيان، كيبان لي غنبقى نعمل لكم ريزومي العلاقات بلا ما ندوخكم بهذا الشيء، نعطيكم هذاك الشيء اللي مهم واقيلا. المهم عندنا هنايا كما قلت عندك شنو هي شنو هي لا شارج؟ هي سيغما دي اس. هاد العلاقه قريناها فهمناها، سيغما دي اس. نقولوا هي سيغما اس. دابا هادي دابا نعملوا الابعاد. كما قلت لكم الابعاد نجبدوا البعد سيغما. هذه مهمه بزاف، الطريقه كتنفعنا بزاف، كنعرفوا بها كنجبدوا الوحده. اذا حرفتنا نجبدوا الوحده شي حاجه كنجبدوها بهذه. الكولوم با شنو هي البعد د لا سورفاس هو المتر او كاري. دونك كتشوفوا عندهم نفس الوحده. هنا غتجي واحد العلاقه سيغما كتساوي هي لو فيكتور دو بولاريزاسيون سكالير لا نورمال. هاد لا نورمال ديك الساعه نشوفوا شنو هو. المهم واحد الحاجه خصكم تردوا لها البال بزاف، كيخطاو فيها الطلبه في الاس 4 كيخطاو فيه. عندك برودوي سكالير، فيكتور مع فيكتور يعطيك سكالير، يعني واحد سكالير بلا فيكتور. مي كيكون عندنا واحد البرودوي فيكتوريال اونتر دو فيكتور، يعطينا
فيكتور. كون كانت بحال هادو كاين عندنا برودوي سكالير، دونك هادي مثال وصل بلي فيكتور فيكتوريال فيكتور كيعطينا فيكتور بي سكالير فيكتور سكالير فيكتور كيعطينا سكالير. دونك هادي هي علاقة مهمة اللي كتسمى لا دونسيتي surfacique. densité surfacique. دابا قلنا شنو هو ديك بولاريزاسيون شرحناها، بقاتنا كلمة ثانية هي ديليكتريك. ديليكتريك ديليكتريك شنو هو الديليكتريك؟ ديليكتريك هو واحد لاخر كاين شنو واحد الميليو نو كونتيان با دي شارج، ما فيهش لي شارج. دونك الا ما كانوش عندنا لي شارج ما نقدروش ننتجو واحد الكورون الكتريك. دونك اذا ما كناش نقدروا نتجو فيه ديك الكورون الكتريك، دونك شنو يتسمى ايزولون. وليزولون شنو هو؟ ليزولون هو العازل. بحالاش العازل يقدر يكون بلاستيك، يقدر يكون خشب، يقدر يكون الزجاج. دونك صافي هذا هو الديليكتريك. الديليكتريك هو واحد الميليو ان ميليو كي ne contient pas de charge électrique. Donc on ne peut pas. ما عرفتش واش الخط ديالي كتفهموها ولا لا. نقدر نكتب حسن هيدا، خصنا نجربو باش نمشيو داغيا التمارين، نخدمو امتحانات باش كلشي ان شاء الله يفاليدي ويطرطق على الموديل هذا بشي نقطة واعرة، وان شاء الله يكون خير. on ne peut pas conduire le courant électrique. مقدروش ننتجو واحد الكورون الكتريك زعما par définition par exemple par définition un isolant. واحد العازل isolant électrique، عازل كهربائي. أمثلة نديو دي زيكزامبل قلتهم لكم. فيغ زجاج، فيد فراغ، بوا، بلاستيك اكسيتيرا اكسيتيرا. كاين بزاف ديليكتريك. دونك علاش حنا نهتموا بهاد الديليكتريك هذا؟ الديليكتريك هو في الحقيقة كيعملوا به ديك دي ماتيريو كيتسموا دي ماتيريو. ديك الماتيريو من بعد نشوفوا ما تشوفوهم في الاس 5 وديك الشيء مهمين بزاف. المهم دابا غنبداو نعطيو ديك لي غولاسيون لي تري امبورطون اللي كتحتاجو في التمارين في الامتحانات وفي ديك الشيء. دونك غنبداو دابا. غنبداو نحيدو هادي، نكتبو هنايا. قبيل قلنا بلي ان سيغما كتساوي هي بي سكالير ان. قلنا بلي لان الوحدة هذا كتساوي الوحدة بي.
الابعاد ديالو متساويين، هي كولوم باغ متر كوب. دونك غنبداو دابا عندنا لي densité de charge de polarisation. Les densités de charge de polarisation. دونك هذه densité، هذه فيكتور دو بولاريزاسيون. ما عندكم فيه التلفونات، عندنا سيغما، غنزيدو هنا بي، حيتاش densité دو شارج دو بولاريزاسيون كتساوي بي سكالير لا نورمال. ساعة نشوفو كيفاش كتحسب هاد الدونسيتي هادي في سيلندر، في سفير، ولا نورمال كيفاش كيكون في سيلندر وفي سفير. داكشي بسيط بزاف. دونك هادي دونسيتي سورفاسيك. كاينه دونسيتي سورفاسيك وكاين دونسيتي فوليميك اللي كتساوي هي موان لا ديفيرجونس دو بي. هادي دونسيتي فوليميك. densité volumique. دابا غنعملو densité دو شارج ليبر. هادو كيتسموا densité دو شارج دو بولاريزاسيون. ردوا بالكم بزاف كيطلبوا في الامتحان هاد لي دونسيتي هادو. كاينين جوج الانواع. كاين هو في الحقيقه في الديليكتريك كاينين جوج. في الشابيتر الاولى كاين بولاريزاسيون وكاين densité دو شارج دو بولاريزاسيون، كاين densité دو شارج ليبر. في الشابيتر الثاني غنشوفو بلا ما نخلط لكم الامور. دونك غنكملو بعد هاد الشابيتر، غنكملو العلاقات ديالو، نخدمو تمارين ديالو. densité دو شارج. كيبان لي الفيديو غيكون طويل، ولكن نحاولو نشلطو ونزربو ان شاء الله. densité شارج ليبر سيغما ليبر. دونك هادو كيتسموا دو بولاريزاسيون. دونك هادي راه حتى دو بولاريزاسيون فوليميك، هادي سورفاسيك. هادو غير نوطاسيون، تقدروا ما تكتبوهاش هادو، تعملوا غير هادو. densité دو شارج ليبر كتساوي هي لا شارج سور لا سورفاس. هادي علاقة كيو هي لا شارج فوا لا سور densité في لا سورفاس هي لا شارج. عندنا densité فوليميك ليبر. دونك ليبر بي بي polarisation هي divergence دو دي. الدي هذا باقا ما قلتلكمش شنو هو. الدي هو ديبلاسمون إلكتريك. عنده واحد العلاقة راه فيكتورا ردو البال. عندنا واحد العلاقة د او. كاينه واحد العلاقة بين او و دي. دي كتساوي ابسيلون زيرو. دونك هاد العلاقة مهمة بزاف، حفظوها مزيان. ابسيلون زيرو او بلوس لو فيكتور دو بولاريزاسيون. واحد العلاقة الفيكتور دو بولاريزاسيون لو شون إلكتريك، فيكتور دو ديبلاسمون.